السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير. مرحبا بكم في قناه سميره حديدو للطبخ والحلويات. اليوم ان شاء الله غندير معكم اون بات فويتي لوفي اللي فيها الخميره وتنقدروا نديروا بها سكري صالي. دونك تبعوا الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله من بعد من نكملوا هذا سميتو. غادي الفيديو الاخر غادي يكون فيه شكيلات بهاد لاباط. لاباس عليكم؟ بخير. اليوم ان شاء الله غنديروا واحد لاباط فويتي لوفي اللي تتخمر، اللي تنصوبوا بها الملح، تنصوبوا بها لي بلاطو ديال الملح والسكري بجوج. دونك نبداو ان شاء الله. دونك بالنسبه لهاد لاباط فويتي، دونك غنديروا واحد العجين بعدا يخمر اللي فيه معلقه ديال الدقيق، معلقه صغيره ديال السكر سنيده، معلقه ديال الخميره ديال العجينه، ونخلطوه بواحد 3 المعالق ديال الحليب دافي. ونغطيوه ونخليوه يخمر. نغطيو هاد لو لوفان نخليوه يخمر لينا واحد 10 حتى ل 15 دقيقه على حساب الجو. نغطيو فيلم اليمونتير، نخلطوه مزيان. فوالا. دونك انا غنغطيه بالفيلم اليمونتير ونتلاقاو ان شاء الله من بعد من يخمر. دونك هنايا من بعد ما خمرات لنا ديك لو لوفان ديالنا خمر ها هو. دونك دابا غندوزو نصوبو لا بات فويتي لوفي اللي تتخمر. سي با اون بات، ماشي عجينه ديال الكرواسه، هي عجينه فويتي مورقه ولكن تتخمر. تنديروها المالح كيف تنديروها للحلو، وغندير معكم دي غوسيت بها بمالح، وغندير معكم دي غوسيت بها بالحلو. دونك عندي لو لوفان ديالي، عندي كيلو تاع الدقيق، عندي 80 غرام ديال سكر ديال الزبده اللي بحراره المطبخ، اللي تكون بارده من الثلاجه. عندي معلقه ديال السكر سنيده على ود لا دوريور باش تحمر لينا. عندي الملحه، وغادي نخدمها بالحليب دافي، غادي نعجنها كلها بالحليب. ها هو غتهز ليا تقريبا على حساب من 200 حتى 220 مليلتر الحليب، وربما اكثر لان مع لو لوفان على حساب الدقيق. وغادي ندير لو لوفان ديالي ها هو، وغادي نمشي نخدمهم مزيان، وما نبقاش نزيد في الدقيق حتى تجرى ليا العجينه، لا نزيد بشويه بشويه، وانا تنعجن بشويه بشويه حتى نحصل على عجينه متماسكه بحال ديال لاباط فويتي، بحال غنخدموا لاباط فويتي. كاين هذا سميتو نقدر نزيد فيها بحال دركا جوج صفار د البيض او لا، ولكن الا زدت فيها جوج صفار د البيض غتقرب لي لاباط تاع كرواسه. انا ما بغيتهاش تقرب لاباط كرواسه، انا بغيتها تبقى ليا بات فويتي، بغيتها تبقى ليا بات فويتي لوفي، عجينه مورقه مخمره. دونك انا غنمشي نعجنها ونتلاقاو. العجينه ديالنا من بعد ما عجناها مزيان تلكات هانتوما. دابا غادي نغطيها، وغادي درتها هنايا وغادي نغطيها وغنخليها ترتاح لي واحد نص ساعه. دابا راه الحال بارد، دونك غادي نخليها غير هنا فوق البلون طرافاي. الا كان الحال سخون نديروها في الثلاجه. هنايا لاباط فويتي لوفي من بعد ما خمرات لينا، ها هي خليتها ارتاحت اكزاكتومون 30 مينوت. دابا غندوز نورقها ب 500 غرام ديال الزبده بونا اللي ديجا مسرحاها. دونك انا غنورقها كل طريقه التوراق راه كلكم تتعرفوها، راه ديجا حاطين لي فيديو ديالها. دونك انا غنورقها ونتلاقاو ان شاء الله.
دونك لاباط لوفي ديالنا هي هذه من بعد ما كملناها. هانتوما تتشوفوا. دونك دابا غندوزو نصوبو بها ان شاء الله في الفيديو الاخر، غنصوبو بها شهيوات. دونك هنايا غنبداو نصوبو بلاباط فويتي لوفي. دونك باردون. دونك انا العجينه سرحتها المره الاولى وقطعت ديغون، ها هما غلات شويه ماشي رققتهم، غنخلي لها فين تخمر. دونك غنخليها تخمر. الوغ السريحه الثانيه غنقطع دي باطون، نقاد العجينه ديالي من كاع الجناب تقاد. فوالا نقاد كدا. نورمالمون لي باطون صالي تنتقبوهم باش ما يطلعوش، هادو غنخليهم يطلعوا شويه. دونك غنحطهم حتى هما في الطاوه باش يخمروا. نحطهم. هادي درتهم عراض، خصني نقص منهم شويه. دونك نتلاقاو دابا منين نكمل انا هادو. الثالث انايا درتهم بحال لي كرواسون، هادو درتهم صغيورين دي تريونغل، غادي نخليهم هكذا، غادي يخمروا هكذا. ووحدين درتهم كبيبرين شويه، هادو غادي نلويهم دي كرواسون، هادو غادي نلويهم دي كرواسون. دونك نتلاقاو ان شاء الله ملي يخمروا لنا هادشي كله، نتلاقاو باش ندهنوهم بالصفار تاع البيض ومعلقه تاع الخل ونخشيوهم في الفران. هانتوما لاباط فويتي لوفي، هانتوما كيفاش تتجي فريمون رطبه وهشيشه، تتجي بحال الفينواز ولو ان ما فيهاش كونتيتي السكر كثيره، ما فيهاش لا بيض لا والو. تتجي شوفوا كيفاش تتجي فريمون هائله. دونك هادو غندير ليهم بحال لي همبرغر، غنديرهم بالكفته. هادو غندير ليهم طون والفرomage. دونك الشكيلات الاخرين هادو درتهم دي بيتزا غولي هكا بالطون والزيتون. دونك غنشوفوا الشكيلات الاخرين اللي هذا سميتو، غنوريهم لكم كل حاجه سميتو. دونك عندي وحدين غندير لهم كل حاجه غنوريها لكم منين نقاد البلاطو. غنوريكم كل حاجه، ما غنديرش معكم لي فارس، مي غنوريكم كل حاجه باش معمره. هانتوما دابا الشهيوات اللي درنا بلاباط فويتي لوفي هما هادو. فريمون تتجي بحال لاباط ديال الكرواسون، تتجي هشاش، تتخدموا بهم كيف بغيتو. دونك هادو سي اون بيتزا غولي، بيتزا والطون والزيتون. هادي التفاح كراميليزي والجبن الماعز، طيب التفاح وعمرتها بالجبن ودرت داك التفاح فيها. دونك هادي الصومون، هادي الجبن هذا سميتو جبن الريكوتا والصومون. فوالا فوالا بالصومون. دونك هادو دي همبرغر، الكفته الكفته لا ليتو وهذا سميتو صافي الفرomage. سي دي همبرغر. هادو بحال لي بان سويس، هادو معمرين بالطون وبالجبن. سي تو، وبالصحه والراحه.